اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي، وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان، وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي، وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان، وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي، وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان، وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي، وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان، وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي، وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان، وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي، وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان، وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي، وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان، وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي، وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان، وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي، وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان، وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي، وجنبني
الشيطان وجنبني الشيطان وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان وأدخلني جنتك. اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي وجنبني الشيطان وجنبني الشيطان وأدخلني جنتك.
جنتك اللهم اشف ما في بدني وقلبي وديني ودنياي وجنبني الشيطان وأدخلني جنتك